سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. سمية سماش راهي خارجه وتهضر وتوجه رسالة للناس اللي راهي تروح لها للخدمة و déranger ها في الخدمه. قالت لهم ماذا بكم ما تحرجونيش، ما تجيوش عندي للخدمه. الله غالب، الواحد قيسو قيس روحو. لو كان عندي ما نبخلش عليكم، نساعدكم كامل وندير الخير فيكم كامل، لكن الله غالب، الانسانة ما عندهاش، قدها قد روحها، الشهرية قيسها قيس روحها وقيس راجلها. المهم ربي يفرج على كل واحد. قلت لكم ماذا بكم ما تجيوش وتحرجوني ونعود ندخل للخدمة تاعي بالتخبيه. المهم خالتي ما نطولش عليكم، نخليكم تسمعوا وتشوفوا الفيديو. Alors تعيشوا تعيشوا تعيشوا، والله العلي العظيم ربي ان شاء الله ربي يرزقنا باموال، كيما نقولوا الرزق الواسع والوافر باش نمدوا حنا الناس. ماذا بينا حنا نديروا يا سيدي جمعية ونديروا للناس كاع واش راهم حابين. الله غالب، يعني الانسان قدروا قد كيما يقولوا قيسوا قيس روحو. فما توصلوناش شغل، ما تحرجوناش حتى نولوا نتخباو. انا اليوم تخبيت في الخدمه، سمحوا لي بهذه الكلمة، mais تخبيت في الخدمة tellement لي بزاف. يجي راجل، تجي مراة، تجي كذا. كي نتلاقى بعمار la même chose، جاتك مراة هي ووليدها شحال من خطره، هي وطفله trisomie هكذا، plusieurs fois يجوا، même هو راهم يجوا ناس للبهجه. هذيك l'émission اللي يديرها كاش ولا سبلاش، هذيك concept تاع émission وتابعه المؤسسة واسمها الشروق، الشروق الخيرية تمد هذوك الاموال، ماشي دراهم نحنا نمدوا هذوك دراهم. و même انا كي نحب نمد الصدقه، الدين تاعنا يقولنا صدقه المقربين. انت عندي ناس ربما في عائلتي ولا ناس قراب ليا.